يوبرني قلبكم. بصراحة أنا كتر خير الله من 4 سنين لهلا من سميتك سما لكل الأغاني، وكل وحدة غير أصلا، شي deep house، شي trap music، شي كلهم مختلفين عن بعضهم. اشتغلت كل شي، drill، deep house، الشرقي والغربي وكل شي، والحمد لله من 4 سنين لهلا ما في غنية نشرتها ما عملت ترند وضجة على ال social media، بغض النظر عن حجم النجاح بين الأغنية والأخرى. بس أنا موجود هون لأعمل أرشيف فني واسع متنوع افتخر فيه بعد سنين، بعد عمري 23 سنة. إذا هلا ما جربت كل شي ومرة صبت مرة خبت، امتى بجرب؟ محبتكم موجودة موجودة، انتو شايفيني أنا وعم بشتغل وزدت لكم أغاني، وما لنا مستعجلين، عم نبني هالمسيرة قدام عيونكم وعم نكبر سوا. so اطمنوا وكونوا على ثقة إنه دائما يلي جاي إن كان جديد أو الاعتيادي رح يكون دايما حلو وبرني الخلاف. صراحة كيفو الحمد لله نجاحها أكتر من المتوقع، بس أنا بالنسبة إلي كيفو لو جابت مليون واحد بس، مع إنه هي صار عليها على تيك توك يمكن شي 200 300 مليون وفوق ال 40 ألف فيديو، هدول يعني المثبتين. so لو جابت مليون واحد أنا بالنسبة إلي انتصرت، لأنه التجديد والتنويع اللي عم بعمله موسيقيا هو هذا التحدي بالنسبة لإلي، ودام دايما عم بربح فيه، فأنا لو دام انتو معي كمان ورني قلبكم. ولا بدك تسأل القلب شو بده يا حباب. إذا القلب انكسر شوي منزلكن انكسار وخزان أحزان. هلا أنا فرفوش؟ بليرتين بس إنه حاسس هيك في ريحة اكتئاب قادمة. تحزم تحزم يا أخوان. يقبرني الجمهور الفهمان، لك يقبرني الجمهور اللي بنق بطريقة سلسة ومسالمة. يقبرني قلبكم، لك بتعرفوا إنه حلم حياة أي إنسان يكون عنده مثلكم. تراني وحياة التيتة مالي مميز بشي، لا يعني يمكن بلا مميز بكل شيء، بس أكثر شيء مميز فيه هو أنتو قد إيه بتحبوني. وحياة الله يقبرني قلبكم. محمد سحر الشامي، أوه. بتسمع الغنية أول مرة وبتفهمها تاني مرة بتعلق. أوه. الموسيقى شغفي، يعني أنا بشتغل موسيقى، أنا أشتغل موسيقى، وقلتها قلتها عدة مرات عن جد، ما ببيع بالكيلو، يعني اللي أنا عبالي أقوله واللي عبالي غنيه رح أبقى غنيه وانبسط فيه، وبينبسط فيه المحبين. شكلي وجوخ صراحة. هلا عم بلش، انه بعتقد شربة استراليا بعدنا عليها. اوف، شو في عنا كمان؟ وعنا دبي، اتلانتس، وعنا جايين already ماضينهم، يعني اللي اصلا مضيتهم وما بقدر، يعني ما فينا نوقفهم، فانا موجود فيهم، بس ما في شيء جديد عم باخده. عبالي هلا كنت هون كذا دورة باوروبا، عم نلتقي بشوية فنانين معروفين وعم نحضر لكم اشياء، فعبالي هيك شوي وقت مع حالي بالبيت، اطبخ لكم موسيقى، اشوف العيلة، افتح لكم لايفات، احكي معكم. ما صار لي سنة ما في وقت، لقرنا بالطيارة، انه كتر خير الله، الحمد لله رب العالمين. بس انه ايه هيك من كتر ما صار معي كيفك؟ تعلم تعلم، حابب تعلم عادي. كيفك؟ يلا يقبرني ربكم. شفت وشكم بخير، انبسطت معكم، سلمت عليكم، بحبكم كتير. دايما وثقوا باللي جاي، وتأكدوا انه المسيرة، كيفكم؟ bye.